صاي وليدات بلينا كلشي بخير على خير. تغلبس حوايجي نمشي نتريني، قلت علاش لا ما نترينوش اونصومبل. في ظريف طنطن كشكش طنطن كشكش. يسو عنده وي موستاش. برافو نديرو ديك اللعيبه اللي كتشونجيو بها التيشيرت هكا بغيتو. يلا بقى على خاطرك. اش رايك فيكم نخدموا لي غرون موسكل الكور ديالنا كامل في اون سول سيونس. اليسو في الحياه ماشي لي فور هو اللي كيهم ولكن لا بيرسيفيرونس ديال داك لي فور. اي فور اون فوا سي بيان، اي فور توجور سي اكسيلون. تما فين كيكون ناجح. نديرو لي زيكوتور نديكونيكتا. ديما كنطيحهم ديما بو وليدات العزيز عليهم تبرقيق. تقدروا تبرقوا ماشي مشكل. برقوا الجليج زوين عجبكم ما عجبكمش دوش مزيان ما مزيانش ماشي مشكل. برقوا كما قلت لكم كنترينو في الدار. دونك الماتيريال القليل اللي عندي كالكو زالتير و دي موبل. كنستعمل دو موبل اللي غنوريكم تو تالور في دي زيكزارسيس ديفيرون. لا سيونس ديالنا غادي تكون كما قلت لكم فول بادي. نبداو ان شاء الله بلي بيكتورال، من بعد غنخدموا الظهر، من بعد غادي نخدموا لي جون، من بعد غادي نخدموا لي زيبول، من بعد بيسابس تريساب ان شاء الله. بغيتو نعطيكم شحال من ريبيتيسيون شحال من داكشي طوال هاد لا سيونس. غادي نهضر لكم على هادشي. اون بون سيونس ديشوفمون هي الاولى. سي تري امبورطون باش ما تبليساوش يكون المسكل ديالنا موجود انه ياتاكي. الوغ صعب تبرقيك شنو هاد لا سيونس كنبدا بلا بارتي هوت تاع لو كور. دونك خصني نبدا نسخن لي زارتيكولاسيون بيان سور تاع ليبول تاع لو كود اي سورتو تاع البواني بيسكو غنديرو لي بومب بزاف تاع لي تراكسيون. ليشوفمون سي تري امبورطون. ما دوزوش فيه عاوتاني 30 مينوت او بوان كو ما تبقاوش كاع باغيين ترينيو ولا تضيعوا فيه لينيرجي بزاف. بروميير اكزرسيس ان شاء الله نخدموا لي بيكتورو بلي بومب. ليكزرسيس المعروف عالميا هذا هما لي بومب هكا. هوب لا باز دو ليكزارسيس هو اللي كنخدم. ما كنخدمش شي حاجه سبيسيفيك سيتادير لي مان ايكارتي لي مان سيري. داكشي كيدار فريمون سبيسيفيكمون. دونك سكي في بور الناس يلاه يفون ريبروندر لو سبور ولا الناس اللي فريمون يلاه باغيين يشدوا لو ريتم مزيان يخدموا غير لي باز. باسكو بزاف الناس كيقلبوا سيغ انترنيت كيبقاو لي بومب سيري لي بومب قوي لي بومب. بون كاينش الماتيريال خصكم تخدموا ليكزارسيس فين كتكونوا مرتاح لو بلوس. مي بيان سور ما تنساوش بان لا بوستور دو ليكزارسيس خصها تكون ديما مقاده. لا كيسيون هي كيفاش كنخدم لي بومب. كندير ديجا 200 بومب في هاد لا سيونس. 200 سي quand même pas mal pour une séance تاع فول بادي اللي غيتبعوها بزاف لي زيكزارسيس. ما كنخدمهاش بالوقت وما كنخدمهاش بلي ريبيتيسيون. سيتاجير ما كنديرش 30 ريبيتيسيون ب 50 ريبيتيسيون ولا بو امبورط. نخدم ليكزارسيس ديالي حتى كنعيا. اون اون فوا كندير 80 بومب 90 بومب اوب نحبس عاوتاني جوسكو ماكسيموم عاوتاني نحبس عاوتاني جوسكو ماكسيموم حتى نكمل 200 ديالي. ميوزيك ريجي ميوزيك مازال فوالا سي بون. من 90 بومب دانكو مزيان سي بون. كما كتشوفوا هنا الوليدات الحمد لله كاين بزاف لي سباس فين نقدروا نديروا با مال ديكزارسيس. ولكن لي سباس ما كيهمش فريمون. اللي كيبغي يتريني راه كيلقى ان مويان انه يتريني كو سوا في السطح عنده في الدار كو سوا ان بتيت اسباس. كما كتعرفوا الوليدات بوندون لي فواياج كاع اللي درت كنت كنتريني فيهم اون جينيرال. دونك جيت اوبليجي نتريني في دي اسباس صغار و سي با ليكزارسيس اللي غنديروا اليوم اللي غيحتاجوا فورسيمون بزاف لي سباس. دونك لي سباس ما يهمش ديروها في راسكم يتموتيفاو الوليدات تموتيفاو باسكو كونط اون فو فهمتي. اونسيان كومباتر جودو تايكوندو جوجوتسو. بروميير اكزرسيس الحمد لله دان. وفي الدار عندنا واحد لا بار فيكس اللي غنديرو فيها الدوزيام اكزرسيس ديالنا ديال هاد لا سيونس فول بادي. ميم برينسيپ كو لي بومب هنايا غادي نطلعو جوسكو ماكسيموم ديالنا نخدمو تراكسيون بول ابس كل واحد كيفاش كيسميها البار فيكس. فوالا اونكور اون فوا با ترو لارج با ترو سيري فين مرتاحين لو بلوس. اون امون لو تورس ديال لا بار ترونكيل. عندنا 60 ريبيتيسيون في I'm on my job, I get it done, but you should know that. Shine like a sun of 101, you should know that. I get the front and in the back, you should know that. No need to stun, it's never cap, you should. واش بول اب ولا ماشي بول اب؟ هاد ليكزارسيس اللي درنا دابا بلا بار فيكس كنخدمو به الدار. لي جومب تقريبا فيهم 65% د لا ماس مسكولير اللي عندنا في الكور ديالنا. داكشي علاش ما نديروش اكزرسيس واحد ولكن نديرو دوز اكزرسيس. واحد ديتاي نسيت ما نقولو سي كو هاد ليكزرسيس كاملين كنديرو فوالا بور البنات الولاد. بروميير اكزرسيس تاع لي جومب اللي غنخدمو هما لي سكوات بالالتير وغنالتيرنيو ديريكتومون بليكزرسيس تاع جامبين بوكس. هذا كامل كيتعتبر اكزرسيس. ما عندناش ماتيريال
كنستعملوا لي موبل في بلاصه ما كاينش. هادي واحد طابل دو نوي زوينه فيها المجوره كدير فيها شويه الكتوبه كدير فيها ناش ماشي. هاد لو مومون في لا سيونس تاع الفول بادي هو اللي كيتشالنجيني لو بلوس. علاش؟ حيت سي ان اكزرسيس فين كنستعملوا اون غروس بارتي تاع لي موسكل ديالنا في لو كور اللي هما لي جامب كيما قلت لكم دابا. دونك سكيفي اوتوماتيكمون كنديروا بزاف لي زيفور ولو كور ديالنا كيطيح اوتوماتيكمون بزاف لي كالوري. دونك سكيفي ان اكزرسيس اللي كطيح فيه بزاف تري انتونس اللي كندير دوبوي ان موا تقريبا افيك توجور لا ميم انتونسيتي مي كنحس ديما بنفس الاداء فيه. بالنسبه لي جامب هاد لالتير ما تقيلاش بزاف فيها 17 ونص مي هادشي اللي عطا الله. 15 ريبيتيسيون. Et وحده pour le plaisir pour وليدات. Parmi les exercices كاع اللي كندير اليوم هاد l'exercice اللي كنرتاح فيه لو بلوس entre les séries par des fois jusqu'à 2 minutes. النهار الاول والثاني ملي بديت كندير هاد l'exercice كانت كتشدني رده الدوخه. دونك وكاو بغيتو تجربوه ما تخافوش واخا شدكم الدوخه ولا رده حيت غير لو كور ديالكم كيدير بزاف لي فور مي غتولفوا عليه بحال اللي ولفت عليه. Let's go. I miss my baby, so I hit them on the FaceTime. I need it all for them, so no, I cannot waste time. Facing these oceans, feel the water on my waistline. كتعطيوني بزاف ديال الحب وبزاف د الانرجي وبلا بيكم بزاف الحوايج ما كانوش يقدروا يكونوا بوسيبل هاد 3 سنين الاخرى ملي بدينا على شان يوتيوب وليدات. وهادشي كامل اللي درناه سي ميم با 5% من داكشي اللي باغي ندير ان شاء الله معاكم. دونك جو برومي حوايج واعرين حوايج انكرويبل جاي ان شاء الله في الفيوتشر. وكتعرفونا حنا وليدات في هاد لاشين ما كنهضروش في الخوا. لا طاي ديال هاد لا بوكس نورمالمون كنقص فوق منها خصها تكون موينمون انتر 60 و 75 سنتيمتر على حسب داكشي اللي قديتو عليه. بروميير اكزرسيس تاع لي جامب دون. ندوزو دابا دوزيام اكزرسيس. Allez, سو كيما قلت لكم بيرسيفيرونس ماشي غير ليفور بيرسيفيرونس ليفور. دوزيام اكزرسيس سي والكين لانجز بور الناس اللي كيعرفوه سي بيان. بور الناس اللي ما كيعرفوش غيشوفوا دابا. هاد جوج اللي كتشوفوا هنايا دي زارتير ديال 12 كيلو ونص كنخدموا بهم ما يسمى بالوالكين لانجز. غادي تمشى واحد تمشيه في شكل en faisant un effort sur le quadriceps bien sûr et sur toute la jambe اللي غادي تزيد لقدام. هوب هوب حتى ليها. هذا كيتعتبر انال. Le retour كيقتلني ديما. Allez, dernier retour. Allez. اي وي حاجه اخرى خصنا نخدموها لي زيبول. لي زيبول ملي كيكونوا واقفين دروا هوب اي حاجه لبسها فوق منك كتبان لا بوستور زوينه مقاده لبسها با فورسيمون تكون موسكلي ولا شوادد ولا شي حاجه نو دون نيد تو. انسان واقف على شغلو ماشي انسان غادي مبعده. السلام عليكم سيدي السلام عليكم مرحبا بكم. وي عندنا اون ريونيون وي بالنسبه ليك الساعه اللي مازال ما جات من لاشين مع الكورونا داكشي. مرحبا بكم لي زيبول مرحبا بكم مرحبا. تيجبر نقول لك فهمتيني باش نخدموا لي زيبول غادي نبلاسيو هاد لا بوكس مع الطويب العادي كونتر هاد لو مير باش يبقى الظهر دغوا. لو كود كيكون واحد 90 دوغري وليدات باش ما تبليساوش فيه في لو كود ما تهطوش بزاف. طلع افيك اون بوستور بيان سور ديال الظهر مقاده اي لي جامب سيميتريك محطوطين خدامين. درت تقريبا 18 ريبيتيسيون افيك ان بوا 17.5 شوز كي با مال بالنسبه لي انا كنحس براسي مزيان. هاد لي بوا كاع اللي كتشوفوا سبيسيفيك ليا تقدروا ديروا قل تقدروا ديروا كثر تقدروا ديروا لي ميم على حسب فين كتحسوا راسكم مرتاحين في ليكزارسيس. درنا الفلوق باش بارطاجي معكم شنو انا كندير ماشي شنو نتوما خصكم ديروا. كل واحد على حسب لاكتيفيتي اللي كيبغي على حسب لو سبور اللي كيبغي على حسب لي موفمون اللي كيبغي. حتى شي واحد ما خصو يوبليجي لكم حتى شي حاجه ديروها وتفورسيو راسكم وما حاملينهاش. ديروا شي حوايج كتبغيوهم كترتاحوا فيهم اللي كنقول ماشي يكونوا ساهلين يكونوا صعاب يكونوا تشالنجين ولكن كترتاحوا فيهم على فان ديال ليكزارسيس. يلا ليتس جو. بروميير اكزرسيس على لي زيبول. لا Salut toi. سالينا لي زيبول ديالنا غنخدمو دابا تريسيبس واحد ليكزارسيس اللي هو سامبل بازيك بلي زالتير بيان سور. اوني شوني اون فورم لا ريجي. يلا عطيك. لا شونجي هادي تاني اخرى. Merci la rige. I'm on my job, I get it done, but you should know that. Shine like a sun of 101, you should know that. 4 séries de biceps, on les chône enfin. Allez. المهم بزاف هاد ليكزارسيس ما تبالونسيوش لو كور ديالكم ملي تطلعوا لو كود تخرجوا واحد شويه بور كونتراكتي لو بيسيبس او ماكسيموم. الا بقيتو كتلعبوا بلو كور ما كديروش لي فور بالبيسيبس ولكن كتعاونوا بزاف بلو كور ديالكم. سي لو كونساي دو باز اللي نقدر نعطيه لكم. كاين بزاف لي زوت كونساي وليدات
نقدروا نشوفوهم في دوت سيونس ان شاء الله. سيريو باغ اكزومبل لو كود مع لو كور ديالكم، واحد لي زامبل سبيسيفيك باش نخدموا سبيسيفيكمون دي كوتي دو بيسيبس. بيسيبس ا توجور ايتي مون بوين فور، دونك ما محتاجينش نخدموا بزاف في لا سال دو سبور، كنخدموا غير شويه. الرياضه هي كيتشد راسها وليدات، مسكين هاد لا ريجيد ولا ريجي. وكندوي معكم زعما كنقول لكم يسالوا الهضره تلقوا موسيقى ديريكت من قدام الناس، بقاو نغمزوا فيكم نديروا لكم ها في معاش حبسات الهضره سمعتي هضره حبسات لا قليل الموسيقى خليه بنادم يتشاط ليا مع راسو. الكونفينمون هذا واش كونفينمون حنا بقى حنا حتى الكونفينمون بدا وليدات لي شامبيون. تعرف هذا كيبغي يوريكم بيسيبس مع الانترينمون. واه الدراري عيش، واه ما عرفتش فين نمشيو نقصيو من هنا ولا نقصيو من هنا، والله ما عرفتش. باقي نمشيو من هنا. اول مره في لاشين ديالنا نديرو ترانزيسيون بيسيبس. صالي مرحبا الدوش، مرحبا. احسن سوا ديال الدوش. يسو عنده 15 ترانزيسيون بيسيبس. Après l'effort, le fromage. Fromage? J'ai pas de fromage. Après l'effort, le réconfort. Ah, ça, j'ai un fromage. Après l'effort, le réconfort. هاد لو بلا اللي كتشوفوا هنايا عندنا واحد البواطه ديال الطون، 3 الفريميجات كما كتشوفوا وليدات، عندنا بلوند اي كما كتشوفوا هنايا بطاطا مسلوقه مقطعه، تري سامبل باش يولي داكشي مهور مزيان. بطاطا فهاد السليفاجي اي دابا خلط. هذا تقريبا هو العشاء ديالي. غادي نزيد شي لعيبات في الاخر بوتيتر بحال والو. العشي واش باش نقول لك وليدات الميساج كلير في هذا الفيديو. بالنسبه ليا كنظن بان اي حاجه كدير في الحياه كو سوا ايتيديون ولا طبيب ولا بيلوت ولا انجينيور سرباي، اللي كيكون عندك ان كور اللي انت مرتاح فيه كنظن انك كيعاونك بزاف في الحياه، كيكري واحد لا ديفيرونس خياليه بالنسبه ليا في المجتمع عند الانسان لسببين. اول حاجه سي كو كتولي انت تايق في راسك فيزيكمون، سي تري امبورطون بور لو بسيشيك. ثاني حاجه en faisant beaucoup de sport et surtout la musculation en atteignant des objectifs très précis et je parle de toutes les activités sportives الوليدات، كتولي كتعيش في واحد الحياه ديال التحدي بلا ما تحس. صافي لا بيرسوناليتي ديالك كتولي مفورجيه بلا ما تحس. كاين اللي كيدير سبور من صغرو، كاين اللي بدا حتى لادوليسونس، كاين اللي بدا حتى كبر. دونك سكيفي كتولي عايش في واحد التحدي، وداك التحدي هو اللي كيخليك انك تنطبقوا على حياتك اون جينيرال، في لي بروجي ديالك، في الخدمه ديالك، في لي ديبلاسمون ديالك، في السفر ديالك. كتولي انسان اللي عزيز عليه التحدي حتى كيوصل لواحد الحاجه ما يسمى بالانجاز، فولفيلمنت. ستادير اي حاجه بغيتي توصل ليها كتبقى مدار معها حتى كتوصل لها. دونك سبور كنظن بانه كيعاون بزاف في هذه القضيه. وانا اليوم الا درت هاد لا سيونس راه ماشي باش نردكم ميسكلي ولا فيت ولا فرقعين، داكشي ما كيهمش وما عمرو هم حتى شي واحد، من غير بيان سور الناس اللي كيديروا لي كومبيتيسيون وكيشاركوا وكيربحوا حياتهم بداكشي. بلوز امبورطون هو اننا نحسوا راسنا مرتاحين في لو كور ديالنا. كاين دي ريشيرش، كاين انترنيت، كاين تبارك الله دي يوتيوبر اللي كيعلمونا بزاف د الحوايج في هادشي، كاين الناس اللي تستافدوا معاهم. دونك سكيفي كنظن بان لو كور ديالنا ملي كنكونوا مرتاحين فيه كيزيدنا بزاف في الحياه. هاد لا سيونس ما بغيتش ناكسكلو فيها البنات باسكو بزاف ديال الناس مالوغوزمون كيتحاولوا بان الميسكولاسيون غير ديال الاولاد. نو با دي تو، جامي سا جامي ايتي لو كا. الميسكولاسيون كتكون تخد ديال البنات، ولكن ما تفهمونيش غلط. راه شحال ديال البنات كيتحابوا بان الا مشاو لا سال دو سبور وداروا دي زيكزارسيس بحال اللي شفتوا اليوم اكزاكتومون افيك لي ميم بوا افيك لي ميم ريبيتيسيون، راه يتميسكلاو ويتقدروا وكيبداو يتخيلوا راسهم بحال فرقعين. نو انا جو ريستي مانس، انا جو ريستي جامي د لا في وليدات، جامي داكشي ما عمرو وقع. دوك البنات اللي كتشوفهم صحاحات ومقادات راه سوا كيضربوا شوكات ديال الدوباج، سوا كيديروا شي حاجه اللي ما مزياناش باش. دوك البنيوتات ديالنا سبور ما يخلعكمش، ميسكولاسيون ما تخلعكمش، راه واخا تبقاو 10 سنين وانتم بلي بو تقال، راه ما عمرها تكون عندكم ديك فورما اللي كتخلعكم. بالعكس سافا جوست فو مسكلي ان تو بتي بو اي بيان سور غادي تكونوا اكتيف في الحياه ديالكم. chose qui est très importante. نتوما سيغمون دابا جالسين في الدار مقصرين كتفرجوا في هاد لا سيونس دو سبور، لعيبه شيبس شي لعيبه. اوكي وليدات الصراحه خصكم تموتيفيو، خصكم تحركوا. ما كنقولش لكم ديروا بحاليا ولا ما كنقولش لكم سيروا لا صال، ديروا شي اكتيفيتي اللي كتعجبكم، تمشاو شي حاجه في الدار اللي دابا بور لانستون سورتو مع الكونفينمون وليدات ماكله صعيبه شويه بزاف. راه نقدروا ندموا على هادشي من هنا شهرين، من هنا شهر ما عرفتش متى غيطلقونا ان شاء الله باش نخرجوا نبلبلوها. اللي بغى يراترابي هذه الوقيته. نتوما عارفين بان الماكله وستريس هما السببين اللي كيمرضوا
الماكسيموم ديال الناس في العالم. ومالوغوزمون الماكله دابا كاينه في الديور كندورو غير بها، وستريس حتى هو كاين مع هادشي ديال الكونفينمون اللي واقع. دونك كيف في وليدات كنظن بان لو ميور موين اننا نكاردي واحد ليسبري زوين هو اننا نديرو سبور. سي سامبل، داكشي اللي تجربوا تحرقوا في النهار يكون اكثر من داكشي اللي كتاكلوش. ما تاخذوش البوا وباش ان شاء الله ما ياثرش فيكم هادشي. ان توكا واو كاين لو بون بوتيت سيونس وليدات، عشيه زوينه. كنتمنى انني وريت الوليدات اللي كانوا باغيين يشوفوا هاد لا سيونس اسي دو شوز باش يستافدوا منها وباش نبارطاجيو بيان سور فيها بزاف د الحوايج. بوغ البركاكه اللي تبعوا معنا هاد لا فيديو، واش بان لكم ديك الصباغه لتحت في الصالون نبدلوها ولا نخليوها؟ اش بان لكم؟ عجبتكم ماشي؟ انو تري خليكم اخي وليدات. شوف فرomage.